عبارة عن وصفتين في وحدة، يعني غذاء وجبة كاملة عبارة عن خبز محشي وحساء خضار. ما نطولش عليكم ونخليكم مباشرة مع مقادير الوصفة. الوصفه ديالنا الاولى تكون عباره عن ان بان فارسي، يعني ونشكر منا السيده فاتي ساره اللي عطاتني لا ريسيت ديالها من لاباج لي فينوازغي دو فاتي. هي فنانه في طهي الخبز، فنانه وماذا بيا تروحوا تشوفوها باسكو على حاجات هايلين. الوغ لهاد الوصفه نحتاجو 500 غرام دقيق، يعني طاحين يقولوا في هنا يقولوا له دقيق الفورس في كما في المغرب. نحتاجو 2 ملاعق قهوه تاع الملح نخبيهم هكذايا. نحتاج ملعقه تاع السكر تاع قهوه بيان سور. نحتاج ملعقه ثاني يعني 10 غرامات تاع خميره الخبز. نحتاجو 2 صفار بيض، هادو كيف نديرهم هنا بيان سور. نحتاجو من 250 الى 280 غرام تاع حليب يكون دافي. حنا هادو ما نخلطهم كامل، و 280 غرام الى من 250 الى 280 غرام يديروا لنا كاس تاع الماء سامبل، يعني سامبل كامل، وزيت شويه راكم تشوفوا يعني 100 غرام 100 مليلتر. الوغ انا واش ندير دركا؟ نبدا نعجن الحليب ديالي بسم الله، ونزيد له كي نحط الحليب تياد نزيد نحط له 50 غرام تاع المارغرين اللي كانت عندي. واذا غلطت فاتي سامحيني اذا غلطت كي داكش ما درت غلطه في لا ريسيت ديالك، جيسبر كو تو فان باردوني. الوغ نزيد هذاك الحليب نخدمو ونعاود ندير لكم. من بعد ما يتكون لنا العجينه نعجنوها شويه هكذا، ومن بعد ندهنوا يدينا شويه زيت هكذا، نحطوها توتور فوالا. نحكمو ان تورشون اوميد كما راكم تشوفوا، ان تورشون يكون اوميد تاع لا كويزين، ونحطوها في لو كوان لو بلو شو تاع الكوزينه. في هذا الوقت نروحو نوجدو لا فارس ولا سوب ديالنا. دركا نبداو في التحضير تاع لا فارس ديالنا. لا فارس ديالنا نحتاجو قبل كلش شويه مارغرين، نزيدو لها شويه تاع الزيت ها، ونخلوها تذوب شويه ها. هذا طبق خفيف والدراري يحبوه اكومباني دون سوب يجي هايل. دوك تشوفوا لا سوب تاني كتجي خفيفه، مع اليوم راهي شويه برد وما منا على رمضان. اذا كنتو تحبوا في هذاك الوقت ينفعكم هذا البلا. نخليه يذوب لي البصل ومن بعد ندورو لحاجه اخرى. دركا كي تبان لنا البصل راكم تشوفوا جا الوقت نحطو اللحم. هاي لكم يعني ما كاش عندي بزاف الخبز، الوغ ندير شويه فلفل الكحل، شويه كركم، سكنجبير، والملح راني ديجا دايراتو في اللحم، الوغ ما نزيدش بزاف. ومن بعد ندوق نعرف اذا نزيد ولا لا. درك نطيب نخليها طيب. اي اون اتوندون حنا واش نروحو
لا سوب ديالنا. دوك نروحو لا سوب تاعنا. راكم اليوم رانا اليوم في افريل، وافريل مازالو بارد شويه يعني. دركا نديرو لي سوب تاع كورجيت بطاطا وزرديه، مي هي سورتو كورجيت. نحط البصل ديالي بعد الزيت، معليش نديرو غروسيه هكذا، يا ريحه هذا. ونحط معاه كامل الخضره ديالي. انا نحب نقلي الخضره. نحط الخضره قدامي كما تشوفوا، كثرتها كورجيت. نقولوا نحط 3 حبات كورجيت كبار و6 صغار. تاخذ كامل البنه هكذا في التقليه ديالها. وحبه كبيره، حبه زرديه كبيره، وحبه بطاطا ولا زوج يكونوا كبار باش تلبي لنا لاصوص. لا فارس هذيك تاع اللحم نستناوها حتى تشرب كامل الماء ديالها ونطفو عليها. نزيدو هنا شويه تاع الماء، شويه برك فوالا، ونبداو نسمو فيها. الوغ عندنا كوب تاع بويون بولي، شويه كركم، سكنجبير باسكو من بعد نديرها شويه تاع لا فيوند هاشي على فان، فلفل الكحل دو بريفيرونس فلفل ابيض اذا كان عندكم، ونزيدو لها شويه قرفه. هاي ليك القرفه شويه برك هكذا، ونزيدو لها شويه تاع الملح، ما باسكو ما ننساوش بلي لو بويون دو بولي فيه ديجا الملح. تحبوا تزيدوا لها ميم لي شامبينيون تقدروا، تحبوا خلوها طيب شويه غير يدخلها الطياب، نمرقها ونقول لكم واش نزيدو نكملو. لاصوص تاع لافاخ تاعنا طابت، وهنايا الريحه ما عنديش ما عندي ما نقول لكم سا سون تري بون. فوالا دركا هذاك نزيدو لها شويه ما سخون ونمرقو. زيدي لي شويه حتى لوين تتغطى كامل، يعني سي فلوتي تو سامبل خفيف. فوالا كيما يقولوا نطيبوه. انا نطيب جامي نحي القشره، باسكو القشره عظيمه كي تخليها في الماكله، هي فيها كامل الالياف وفيها الفيتامينات وتوصا. وكاين ما مذكور في السنه تاع رسول الله انه كان ما يقشرش لي ليغوم، يغسلهم مليح ما يقشروش لي ليغوم باسكو الفايده فيها. والله اعلم، ما انا راني نقول لكم واش على بالي. درك انايا نروح نشوف الخبز ديالي نجيبو و جو في كومونسي ا ديغازي. من بعد ما العجينه ديالي الا دوبلي دو فوليوم، انا واش ندير لها جو في لا ديغازي. هكذا شوفوا دوكا نقطعها اون بيتي مورسو. فوالا دوك انا قسمتهم هكذا. دوك نحلهم ونبدا ندير لا فارس ونوري لكم كيفاش جو في فير. تانيك حبيت نوري لكم هذا الفرماج. يعني انا ماشي قضيه ندير بوبليسيتي، باسكو انا نستعملو لهاد كي لقاهولي نديرو كيما البوراك كيما هكذا لي بان فارسي، باسكو ما ينطلقش بزاف. فوالا ندير هذا المقدار ونخلطو باش نوجد لا فارس ديالي. قبل ما نبدا نخدم فيها
في الخبز حبيت نوري لكم هذا القماش اللي راهو ينتبع، يعني سي ان بابي يجيب يشبه لامبيرميابل، راكم تشوفوه ديجا مستعمل. انا نستعملو في بلاصه البابي كويسون باش دوك حبيت نقول لكم عليه باش تكونوا على علم اللي ما يكونوش يعرفوا انه سا اكزيست، يعني باسكو راني نقول لكم باسكو انا الاولى تخلعت كي شفتو كاين. الوغ دوكا بسم الله باش نبداو نديرو في لافارس. نبداو نحلو الخبز ديالنا هكذا ونبداو نديرو شويه في لافارس ونديرو هاي نقفلوه كلي كموسه هكذايا هكذا ونديرو هكذا. اسيي تبلاطيوه شويه باسكو هو حيزيد يتنفخ. نزيدو واحده اخرى. حرصوا دائما على انكم لاباط تاعكم تغطوها باللانج، ما تخلوهاش هكذاك باش ما تنشفلكمش. فوالا نزيدو واحده، نجيبو شويه تاع لافارس هايلكم تحطوها في الوسط. لافارس نتوما وما حبيتو، انا درت هاد لافارس باسكو تتمشى لي مع لا سوب، بصح نتوما اذا حبيتو ديروها مع الشريبه ولا ما تقدروا ديروها بلا فيون داشي بصل وطوماطيش، تنوعوا ديروها بلا بيشاميل كيما حبيتو. انا دوك نكملهم كامل وما نوري لكم. خلطت ان جون دوف مع ان بو د كافي كما راكم تشوفوا هكا. سهل شويه العجينه باش يعطيني كولور لهاد لي بان. نسيي ما نسيحش على لو تابي ديالي. انا هاد لو تابي كيما قلت لكم جلي ديكوفير هاد الخطره جابهولي مولا بيتي كتر خيرو. تقدري تستعمليه الى 70 مره. هو كان حيشري لي ان غون غولو تاع 250 متر، قال لي هذا يدير هو الورقه ديالو دير الضعف تاع هذا مقسوم على زوج. وراكم تشوفوا لو سي ان غران بلاطو تاع الكوزينيير كما قلت لكم باش واحد ينفع ويستنفع. فوالا انا نكملهم ونشبعهم بشويه سانوج وشويه تاع جلجلان وندخلهم في فرن 200 درجه، يعني 6 في الترموستا، ونخليهم يطيبوا حوالي 20 دقيقه الى 25 دقيقه ونوري لكم الريزولتا. بعد ما خرج ما طاب الخبز خرجناه راكم تشوفوا فيه راه احمر. فوالا بيان روج بيان. الوغ دركا واش نديرو؟ دركا نروحو نلحو لاصوص ديالنا السوب ديالنا باردون. هاي ليكم دركا نجوزها في البلاندر ولا بالبغا، نرحيها كامل، نرمي لها شويه فيرميسيل وخلاص وتكمل الوصفه ونوريكم في في طبق التقديم عفوا. دركا راكم تشوفوا كيف ولات لا كونسيستونس تاعها. انا نزيد لها شويه فيرميسيل باش تجيني شويه ثقيله وبنينه هكا مع الحل بارد ونوريها لكم. حاجه مهمه نزيدها ندير لها شويه تاع فيونداشي كنت خليتها من قبيل، ومنها شويه تاع فيونداشي كي تغلي نزيد لها شويه تاع الفيرميسيل ومن بعد نوري لكم في طبق التقديم هكذا باش ما ننسى والو. فوالا وتقدروا تستغناو على الفيونداشي لانه في البان فارسي درنا الفيونداشي حيكون اكومبانيمون. دركا الحق وقت طبق التقديم. حق وقت طبق التقديم. راكم تشوفوا الشربة تاعنا راهي واجده مع ان فيلي تاع القارص تكون رائعه. نوري لكم دركا الخبز هذا ديالي ونقول لها شكرا فاتي ساره. قطن يعني شوفوه ما كاش معمر بابا ريان دو تو، عندكم غير لاصوص وفرماج. انا واش نقول لكم، اذا عجبتكم الوصفه تاع الحساء
يعني تاع لو فولوتي د ليغوم مع الخبز فارسي دو فاتي ساره. واش ما عندي اذا نقول لكم ديروا لي جيم، حطوا لي دي بارطاج، ديروا لي دي لايك. اذا نتوما ما عجبتكمش بارطاجيوها في لي ريزو سوسيو، بوتيتر الناس تحبها. وتابعوني سور فيسبوك، سور انستغرام اي سور سناب شات. نخلي لكم كلش في صندوق الوصف، ونقول لكم السلام والى الملتقى في امان الله.